الموكيات جات الفكره ديال الموكيات حيت بغينا نعطيو لا بارول للعيالات في المغرب و ان بارتيكولي لي جون فام دونك اللي صغار شويه في السن وفي ليسباس بوبليك سادير كو حيت حنا في المغرب فيت حنا كمغربيات باسكو على باز لو بروجي كان سميتو مغربيات قبل ما يولي موكيات على باز عندنا ان فري بروبليم ان طون كو فام في المغرب هو بان ليسباس بوبليك نو نوز ابارتيان با الزنقه ماشي ديالنا دونك ملي تكون مرا ولا بنت باش تمشى في الزنقه صعيب باش تعيش في الزنقه صعيب غير باش تجلس سور ان بون ولا باش اي حاجه داك ليسباس بوبليك ماشي ديالنا دونك اللي جاتني بان غنمشي غناخذ دي فام des témoignages de femmes très courts في l'espace public c'est-à-dire que في ديك الزنقه اللي ضد المراه غنوقف المراه وغادي تهضر على شي حاجه شخصيه ديالها باش حتى هي ديك الزنقه تولي ديالها و quelque part زعما يكونوا des témoignages de femmes parfois des témoignages courageux parfois des témoignages positifs négatifs كيما كان هذا التيموانياج كيما كانت هذيك لا بوتي اللي كاينه في ديك الشخصيه ديال ديك المراه اللي كنديروا لها الانترفيو كتبان في ديك ليسباس ديال الزنقه اللي هو تري هوستيل تري سوفاج اللي هو ماشي اللي هو ضدها اي وهذا لو بروجي دو موكيات خلق au sein d'un programme اللي سميتو جوجابت اللي كاين في l'incubateur de talent جوجاب c'est une agence digitale جوجاب où on a décidé de créer جوجابت باش نعطيو la parole des femmes pour aider à la création féminine حيت عقنا بان في المغرب ولا في الموند عرب كاين بزاف ديال الرجال اللي يسيدوا في انترنت الاولاد كاينين سور انترنت ولكن اللي فيه ما كاينينش تلقاهم دي فوا بحال دابا في توسكي توتو ماكياج لايف ستايل كويزين تو ولكن ما كتلقاهمش كاينش بزاف ديال لي يوتيوبرز elles s'expriment pas donc on s'est dit on va créer un programme باش نعطيو la parole des femmes. Et هذا البروغرام نعاودو فيه toutes les jeunes femmes qui sont intéressées يجيو لعندنا où elles font l'expérience, il y a du matériel, il y a du coaching, il y a des techniciens, il y a des stations de montage, tout est mis à leur disposition pour qu'elles puissent créer. Et donc on s'est dit comment on va lancer le programme Jaoujabut. Moi j'ai proposé ce concept de Marokies pour lancer ce programme et aussi pour accompagner ce programme dont je suis la marraine. ملي كتكون مراه ولا بنت عايشه في المغرب خصك انت ماشي تصدمي على راسك بديك زعما بشكل خايب ولكن زعما لو فيت كو tu prends possession de la rue c'est-à-dire que كتقول اوكي واخا انا ما غادي نتمشى غادي نوقف غادي نجلس غادي ندير شنو ما بغيت يمكن هكاك غيجي التحسن خصو يجي منا حنا حيت داك الخوف ما مزيانش دونك انا بحال دابا الا بغيت نهضر عليا شخصيا كاين تحسن بحال هذه 3 سنين كنت نخاف و جو مسوي ديجا في اغريسيف في الزنقه ولكن دابا ما بقيتش نخاف دابا تنمشي جو في دو لونغ ديستانس بارفوا نتمشى ساعه مشى مني داك الخوف وما حيت داك الخوف تيمشي منك ما حيت كتحس بالامان سي تري امبورطون دونك سي بور سا كو ديما تنقول للعيالات والبنات لو شونجمون التغيير فينا حنا ماشي في الناس حنا ملي كنتصغيو حنا ملي كنتمشاو في الشارع وتنقولوا هذا الشارع حتى هو ديالنا حتى دوك الناس وحتى دوك الرجال اللي دايرين بينا تيوليو تيشوفوك هكاك دونك بوتيت ا بوتي سا فيان كوم سا